يا صباح الخير عليكي. معاكي واحدة ست. فكرت أعرفك عليا إزاي. ما لقيتش أحسن من إنك تتعرفي عليا إن أنا مجرد واحدة ست زيك بالظبط. سواء كنت ربة بيت ولا أم ولا دكتورة ولا مدرسة، أنا في الآخر واحدة ست. قلبي في وداني، واحدة ست محتاجة تتستت. مهما كان صوتي عالي في البيت وشرسة ومجنونة وباكل العيال، بس عايزة أسمع كلام حلو يحسسني بأنوثتي. مش بحلو بكتر النيك اب، بس شوية اهتمام ولو بسيط بيحليني قوي. مهما كانت شخصيتي قوية وفي رجالة بيشتغلوا تحت ايدي بينفذوا قراراتي في الشغل، بس ببقى محتاجة الراجل احس بضعفي معاه وانه حميني. ممكن مخافش من سواق الميكروباص لما يضخم صوته كده ويزعق ويقول لي 4 ورا، وجائر معاه ومخافش، بس خاف من صرصار في المطبخ. مهما كنت كمان بحافظ على مواعيدي قوي ومحنتفة، ما تصدقنيش لما اقول هروح المول ساعة وارجع. يعني حتى وكمان ما تتعشمش ان انا هرجع ومعايا حاجة بعد ما لطعتك 5 ساعات مثلا. تلاقيني برضو كده ايه بفهمها وهي طايرة، بس مش عارفة افهم نفسي لسه، ومحيراك ومجنناك معايا بهرموناتي. ست ومهما كبرت في السن لسه جوايا عيلة صغيرة. المهم اني ممكن في زحمة اليوم انسى اني ست. ممكن من كتر الادوار اللي بعملها في اليوم بتاعي ماخدش بالي هو انا تصنيفي كان ايه في مملكة الكائنات. فدي تذكرة ليا وليكي إننا ستات، إحنا أغلى ما في الكوكب ده. في حروب قامت عشان ست اتهانت، أو قائد جيش خسر حرب وشكله بقى هلهول قدام جنوده بسبب إنه حب واحدة ست وضعف. فاعتز بنفسك، انت لا أي ولا زي. وافتكري إنك تيجي متأخر أهم كتير وأحسن بكتير من إنك ما تجيش أصلا. وأشوفك الصبح. سلام.